السلام عليكم ورحمة الله. معاكم محمد سامي. لو حضراتكم أول مرة تتابعوا القناة يا ريت نعمل سبسكرايب وما ننساش نفعل الجرس عشان يوصل لنا كل جديد. النهارده هنتكلم عن موضوع بسيط جدا، فكرة بسيطة جدا وسهلة جدا وكلنا محتاجينها. كتير مننا في البيت محتفظ بصور كتير واغلبنا بيبقى حابب يحتفظ بيها على المكتب او في المكتبة او حتى على الحائط، لكن بتقابلنا مشكلة صغيرة كده بس ليها حل طبعا. يعني المشكلة اللي بتقابلنا ان الصور دي عشان تحتفظ بيها كويس او تعرضها على المكتب او حتى على الحائط محتاج تحطها في اطار جيد، اطار شكله شيك راقي يليق بالصورة. الحقيقة انا واحد من الناس لما بنزل ادور على الاطارات او البراويز دي بلاقي اسعارها مبالغ فيها. يعني اقل اطار او اقل برواز تلاقي مثلا سعره 50 جنيه او 60 جنيه، ممكن يكون مبلغ مش كبير قوي بس بالنسبه لصور كتير عندك عايز تعمل فيها الفكره دي هيبقى كتير. طيب ايه هو الحل؟ الحل ان احنا نصنع الكلام ده في البيت بايدينا، شويه خشب، غيره، لوح ازاز صغير كده، خلص الموضوع. بس كده، والموضوع مش مكلف وهيبقى ممتع كمان في الشغل. خلي بالك ان موضوع الهاند ميد هيوصل معاك في فتره معينه ان انت خلاص يعني مش هيعدي يوم او مش هيعدي اسبوع غير لما تشتغل بايديك حاجه. هتتولد صداقه جديده بينك وبين الهاند ميد او الخشب او الالوان او الادوات اللي هتشتغل بيها. موضوع ممتع جدا، وخلونا نجرب ونشوف ازاي ممكن بشويه خشب صغيرين كده وباقل التكاليف نعمل برواز لصوره ونحتفظ بيها بشكل جيد، ونقدر نكرر التجربه دي باي حجم، يعني صور كبيره صغيره. المهم ان احنا هنشتغل نفس الفكره بشويه خشب وبصنع ايديك، ويلا بينا.
في اخر حلقتنا اتمنى حضراتكم تكونوا استمتعتوا بالحلقه وان يكون الموضوع مفيد، واتمنى ان انا اسمع تعليقات حضراتكم في تجربتكم مع الخشب وازاي قدرنا نعمل اطارات باشكال مختلفه. اشوف حضراتكم على خير ان شاء الله. السلام عليكم.